أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. صدق الله. أول مطب بيقابل العقل بعد ما يؤمن بوجود الخالق هو المطب اللي كل الأفلام بقى ليل نهار تلاقيهم بيتكلموا عنه. طب ربنا خلقنا ليه؟ إيه ده؟ إيه العذاب اللي أنا بمر بيه؟ إيه الدنيا دي؟ إلى آخر هذه الأسئلة. أنا مش راضي، أنا مش مقتنع، أنا مش فاهم إيه الحكمة من خلقي، إيه الحكمة من وجودي. وهنا برضو الطريقة القديمة بتاعتنا ما بقتش بتنفع. لما يجي شاب انفتح على العالم وشاف فيلم أثر فيه جدا وفي الآخر البطل سأل السؤال ده، الشاب المصري اللي اسمه أحمد ده أو غيره أو السعودي أو الإماراتي أو الأردني أو غيره اللي اسمه علي، لما بيطلع من الفيلم ويلاقي البطل بيسأل السؤال ده بيروح لأهله أو للمشايخ اللي في منطقته وبيسألهم السؤال من قلبه بجد، وحتى هو مش ضد على فكرة، جاي يسأل. فيتقال له وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. آية كريمة في سورة الذاريات، والآية طبعا صح، بس وللقرآن بقى المثل الأعلى. عاملة زي الزيب فايل. الزيب فايل الملف المضغوط اللي بيبقى في الكمبيوتر جواه حاجات كتيرة معلومات، بس محتاج حاجة تفتحه عشان نعرف إيه اللي جواه كله. الإنسان اللي مش دارس عقيدة ولا دارس عربي، دارس أفلام أجنبية دارس حاجات تانية، ما عندوش ثقافة، ما يعرفش يفتح الملف المضغوط. لما بتقول له كده ما بيفهمش، عارف بيوصل له إيه؟ وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. بيوصل له خطأ إنه ربنا محتاجنا، فتلاقي السؤال اللي بعده على طول طب هو ربنا محتاجنا؟ محتاج عبادتنا؟ مع إنه الآية اللي بعدها لوحدها بتحسم القضية. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. لوحدها بس، حتى ما حدش بيكمل جميله ويقول له بقية الآية. مش بنوصل معاني القرآن صح لبعض، فالنتيجة إنه يفضل الإنسان طالع بنفس التساؤل، يبقى ربنا محتاجني. استغفر الله العظيم. أنا أذكر واحد صاحبي قاعد معايا ليلة بحالها بيجادل في الحتة دي لحد ما نورت كده جواه وأدركها. إن هو ما ترباش من وهو صغير على مبادئ أساسية كده في وجود ربنا، وما فهمهاش كويس. ولما دخل المدرسة ما تعلمش الدين صح عن وجود ربنا. هو لو يعني ممكن يكون كمان حتى ما فكرش في الحاجات اللي حواليه، ولا فكر في الحاجات اللي حواليه هيلاقي وجود ربنا، مش محتاج ان هو. معظم الحاجات اللي احنا اتربينا عليها من واحنا صغيرين كانت حب ربنا. حبه ليه بقى؟ اهلي علموني حب ربنا، لكن انت لازم تحبه. لكن تحبه ليه؟ انا فضلت لحد 18 19 سنه مثلا بحب ربنا عشان اهلي قالوا لي كده بس، لحد بدات افكر ليه احبه. فلما عرفت ان هو بيحبني حبيته. اللي كانوا دارسين بجد من أول سيدنا ابن عباس رضي الله عنه، لما سئل ليعبدون قال أي يعني ليعرفون. من أولها كده فهم إنه العبادة دي هتؤدي إلى حاجة، معرفة بالله سبحانه وتعالى. وعلى فكرة المعرفة دي مش معرفة جافة، زي ما سيدنا أبو بكر رضي الله عنه ينسب إليه إنه قال من عرف الله أحبه. ما ينفعش حد يعرف ربنا بجد معرفة حقيقية جواه، وجودية بيحسها جواه في الوجدان، مش بس كلام كده، يدرك إنه الكون له خالق. ما ينفعش ما يحبوش ويتعلق بيه أكتر من أي حاجة تانية. لا يؤمن أحدكم حتى يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. درجة عليا، هو ده معنى ليعبدون. لكن احنا مش بنقدمها صح، ساعات ما بننجحش ان احنا نقدمها. احد العلماء حاول بقى يبسطها، قال لك خلقنا لنربح عليه، نكسب احنا منه، لا ليربح علينا، مش عشان هو يكسب مننا حاجة. المفهوم ده لما بيتعكس شوية شوية، لو اللي بيسأل صادق، السؤال بتاعته وربنا خلقني ليه يبتدي يزول. لأنه السؤال في الحقيقة بيقول الدنيا ظالمة، أنا ليه بمر بده كله؟ هو أصل أساسا الواحد الإنسان إن هو يعبد إله إن هو حاسس إن هو ضعيف، حاسس إن في حاجة أكبر منه لما بيدعوها بتقدر تطلعه من الموقف ده. فهو من خلال فكره كده إن ربنا سبحانه وتعالى ما ساعدوش، ما وقفش جنبه. ده الناس اللي بتقل اليقين. الابتلاءات ممكن تخلي الناس تقول يعني اشمعنى انا يا رب، يعني فتفقد شويه من يقينها. يعني توقعات بتخيب،
فبينسبوها للتوقعات الاعظم. يعني مثلا دعا دعوه وتهيأ له انها ما استجابتش، طب انا ايه اللي يضمن لي؟ طب ما هو ممكن كله يطلع مثلا، مش انا بفكر كده، يعني الناس بتفكر كده. سوبرمان الشخصية الوهمية المعروفة بيبقى له مشهد كده بيمسك شوية فحم في ايده ويضغط على الفحم جامد جدا جدا جدا، ويفضل يضغط، هو المفروض انه قوي جدا يعني، وبعد ما يضغط على الاخر يطلع الماسة اللي هي اغلى حاجة بنبيعها احنا كبشر مع بعض، بتطلع من شوية فحم. على فكرة في ناس ما تعرفش انه دي حقيقة، ان ربنا سبحانه وتعالى بيخلق الالماس بانه بيمرر انواع من الفحم كثيرة في الكون تحت ضغط شديد، ينتج من هذا الضغط تحول الفحم إلى ألماس. مع الفارق هو ده اللي بيحصل للإنسان اللي بيتحول بعد الابتلاء. الاعتراف بالواقع يقتضي التسليم للواقع، فالمسلم هو الذي يعمل على أساس هذا الاعتراف، بمعنى أنه يسلم للواقع، لا يستطيع أن يغير شيء من إرادة الخلاق الباقي أبدا، لأنه محدود، والخلاق الباقي لا حدود له. القدرة البشرية محدودة جدا ويموت قبل عشرات السنوات، والقدرة الإلهية لا نهاية لها. فينبغي أن يكون في قلبه على أساس أو على أثر هذا الاعتراف بعجز نفسه، وأن الله هو الغني وأننا نحن الفقراء. احنا ممكن نشبه الدنيا دي، رحلة الدنيا، رحلة اليقين زي ما سميناها مع بعض، زي معهد للروح الإنسان بيرتقي فيه ويسمو ونفسه بتتهذب وتنضبط. النعمة بتاعت الاختيار والإرادة اللي ربنا اداها للإنسان دي مش حاجة سهلة، مش اخد كده حرية وإرادة مستقلة وراوح بيتنا. الموضوع مش بالبساطة دي، ما أنا ممكن أعصي بيها ربنا إرادتي دي، ممكن أبقى بتبع بيها الباطل، ممكن أظلم، ممكن أعمل غلط كتير بيها. فلو أنا عايز أبقى عندي إرادة مستقلة كإنسان لازم أمر بامتحان، ولازم أرتقي إلى درجة أبقى بعرف فيها أقول لنفسي لأ. ولو عملت معادلة حساسة هتلاقي إيه؟ من القرآن الكريم: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. طيب يلا نعبد بالمعنى العميق. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. ادي التقوى واللي بنعمله في شهر رمضان، بنحاول نبقى من المتقين. وبعدين بعد شوية الجنة أعدت لمين؟ للمتقين. يعني خلقني، كملها كده، ليدخلني الجنة. خلقني عشان ينعمني، خلقني عشان يرضى عني وأرضى عنه. وتلاقي كده في القرآن دايما النهاية، وربنا بيقول لنا النهاية من دلوقتي: رضي الله عنهم، أهل الجنة، رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم. وهنا في سورة طه: ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار، التسبيح والعبادة وغيره، لعلك ترضى. فسروها بطريقتين. التفسير الأول: لعلك ترضى يا رب، وده المعنى بتاع اللي يرضى عني. التفسير الثاني: لعلك ترضى أنت اللي بتسبح، لأن أنا خلقت نفسك ما بترضاش من غير ما تشكرني. كأن ربنا بيقول لك كده: مش هتجد رضا من غير ما تبقى شاكر للي خلقك. خلقك ليه؟ لو حد بيسأل السؤال ده، عشان توصل له. خلقك مش عشان يسيبك كده. طب أنا عمال أمر بحاجات صعبة وغيره، هو الدنيا كده، بس دي مش نهاية المطاف. بدليل إنه أهل البلاء يوم القيامة بيبقى مقامهم عالي قوي قوي عشان رضيوا، لدرجة إنه بقية الناس اللي كان يمكن بلاءهم مش كبير بيبص على اللي كان عنده ابتلاءات كتير في الدنيا يقولوا يا ريتنا كنا زيه. بس دي عشان المعادلة اتزنت وبقينا في الآخرة.
الإنسان ممكن يمر برحلة الإيمان. الإنسان يمر بأنه مش فاهم هو هنا ليه، وبعد كده يفهم هو هنا ليه. مش فاهم في شر ليه، يا ريته كان كمل داروين. فهم في شر ليه في الدنيا وصبر عليه. مش فاهم ربنا عمل كده ليه، بكرة فهم الحكمة. حس بمعنى للحياة زي باولو كويلو المؤلف العالمي المشهور في كتابه ذا الكيميست الكيميائي. القصة بتاعت الراجل اللي رحلة من اسبانيا لحد ما وصل عند الأهرامات وفي مصر، رحلة صعبة ومر بحاجات كتيرة جدا، ففي الآخر لقى الكنز اللي هو بيدور عليه، ولقى مكتوب فيه إنه الكنز هو الرحلة. الكنز هو الرحلة نفسها. أنا ليه اتخلقت؟ عشان الدنيا، عشان تعيش اللي أنت فيه، عشان تتعلم عن صفات الله سبحانه وتعالى، عشان تعبده باختيارك غير بقية الكون، غير أي مخلوق آخر. أتعلم نفسي بتتغير. التطور الروحي ده spiritual evolution. إني جاعل في الأرض خليفة، تبقى خليفة لله بجد سبحانه وتعالى، تقوم بالحق في الأرض، تقوم بالعدل، تقوم بالخير، تكتشف إن ده دورك. أي حد في الآخرة هينجح إن شاء الله، يجعلنا ربنا جميعا منهم، هيكتشف إنه الكنز هو الرحلة، رحلة اليقين. عرفنا ربنا سبحانه وتعالى وحبناه، عبدناه، خلقنا عشان نمر بالرحلة دي. وهنا دايما بفتكر المعنى اللي المخرجين بيعملوه في الأفلام، لما تلاقي بطل بيموت تبتدي حياته تمر قدامه كده لقطات سريعة، مشهد مشهد، وبتخيل ان احنا يوم القيامة هنبتدي نفهم الحكمة من كل حاجة حصلت لنا، وليه انا مريت بالاختبار ده، وليه انا والدي توفي مثلا رحمة الله عليه وانا اصغر مثلا واحد، او ليه حصل لي كده، او واحدة مات لها حد، او مرض معين او غيره. لما بندخل دار الحق اللي مش مشكلة فيها ان انا مرضت، ما انا جسمي خلاص معايا ومعافى، مش مشكلة فيها ان انا فقدت حد ما انا لقيته، كل حاجة بتتزن خلاص عند العدل سبحانه وتعالى يوم القيامة. وتفضل الحكمة من اتخذت مني شوية ليه، او تعبت ليه، او تعذبت شوية هنا ليه، او هنا كنت عامل ذنب ونسيه يا اخي فتعذبت فتكفر عني، او غيره. فامتحان الدنيا مش بس معناه سقوط او نجاح. لما الواحد بينجح بيتخرج، بيرتقي، بيبقى راح حتة تانية، بيبقى وصل مرحلة مؤهل انه يدخل الجنة. سلام عليكم، الملائكة بيقولوا لأهل الجنة، ربنا يجعلنا منهم، سلام عليكم طبتم، بقيتوا طيبين من جوه بكل معاني الطيبة، فادخلوها خالدين. وهنا في سؤال خطير ممكن الإنسان يسأله برضه، ومش عيب إن احنا نسأل زي ما اتفقنا. طب ما خلقنيش ونعمني ليه من الأول في الجنة جنبه؟ سؤال حلو، بس جواه مغالطة منطقية برضه. إن أنا لو اتخلقت بنفس الإرادة والحرية وأنا في الجنة وكلنا مع بعض كده، كنا هنقلب الجنة دنيا، وكانت الجنة هتتحول إلى الامتحان اللي فيه ناس بيسقطوا فيه فبيخرجوا منها، وناس بينجحوا فيها فبيدخلوا حاجة تانية، فتبقى دي الجنة اللي بعد الجنة. لازم نمر بامتحان نثبت فيه لربنا ان احنا مستعدين نرتقي، ان احنا مستعدين نبقى قد الامانة، ما نعصيهوش بالارادة دي، نختار الحق مش الباطل، نختار العدل مش الظلم، نختار الجمال مش القبح. فالسؤال نفسه مغلوط. ياما الاسئلة دي بتيجي على تويتر وغيره، بس لو الناس تتأمل. فاحنا محتاجين تهذيب علشان نبقى مع ربنا مستقرين في النعيم. لو بدأنا في الجنة كانت هتقلب دنيا، ولازم نتهذب عشان ندخل جنة تانية. وعلى فكرة ده مش بعيد من اللي حصل لسيدنا آدم عليه السلام. ما سيدنا آدم عليه السلام كان في الجنة، واختلفوا هل هي الجنة نفسها أم جنة أخرى أو شيء درجة عليا من الأرض أو غيره، بس كان في حاجة معينة واسمها كده الجنة في القرآن الكريم، وكان قريب من ربنا، وكان ربنا بيوحي إليه وغيره لأنه نبي عليه السلام. ومع ذلك عصى ربنا سبحانه وتعالى، وكان لازم يهبط هنا برضو إلى الدنيا. باختصار مفيش دخول جنة وتنعيم اللي احنا نفسنا فيه من غير ما نمر بالرحلة. الرحلة نفسها كنز لازم نمر بيه، رحلة تهذيب وسمو وارتقاء بتحصل لنفس الإنسان. تحضرني هنا آية كريمة في سورة العنكبوت بتأكد المعنى بتاع انه الإنسان مش كفاية يقول أنا اتخلقت ويسكت، لازم يحمد ربنا انه اتخلق، وانه جات له الفرصة انه يرتقي ويبقى مخلوق كده مستقل عبد ربنا باختياره، وهيدخل الجنة ويتنعم، بل ويكون متنعم من وهو هنا في الدنيا بأنه ضايق اليقين جوه قلبه. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله. لو سألتهم مين اللي عمل كده،
ونزل المية دي وأحيا الأرض، هيقولوا ربنا. هل الإجابة دي صح ولا غلط؟ طبعا صح. لا يقولون الله، قل الحمد لله، بل أكثرهم لا يعقلون. ده أنا وقفت وقفة مع الآية دي. هيقولوا ربنا والإجابة صحيحة، بس في أرقى منها. مش كفاية أقول ربنا اللي أدرك. قل الحمد لله. الخلق مرتبط بالحمد أصلا، إنه خلقنا. لو أدركنا معنى هو خلقنا ليه والفرصة العظيمة اللي قدامنا دي الحمد لله عليها، قال لي بعدها ربنا بل أكثرهم لا يعقلون. ما فكروش بعمق. الغرض من رحلة اليقين إن احنا نفكر في الأسئلة دي مع بعض عشان نصل إلى درجة إن احنا إيماننا راسخ جوانا ما بيتهزش أبدا، عارفين نعيش وموقنين إنه بيتعايش في الدنيا دي، فمن خلاله نصل إلى الجنة عشان عبدنا ربنا في الدنيا كأننا نراه، فإن لم نكن نراه فهو سبحانه يرانا. ربنا يجعلنا من الموقنين.